بداية أشكر أخي العزيز عطاء على ضيافته الحلوة في منزله في منطقة آل الدير. نورتنا. الله يخليك، كلك نور. وأهدي له هاي القصيدة، وأهديها بالخصوص خصيصا إلى الجروب العزيز، جروب خلق شعر. شكرا شكرا بالنيابة عنهم. لك. ماكو داع وداعتك، ماكو داع وداعتك، ما عندي غير من الأول أدري بيك تعوفني، كعبة للعشاق ثابت ما أدير، تدير سنتك هم تجين تطوفني، ما أريد تشوفني ولا أريد أشوف، يشوفك الله، الله هم يشوفني. الله الله. ما أصدق بيك يا المايك سراب، من تقل الوادم يشربوني، أرد أكذب هذا ما أصدق هذاك، يعني كل عقلك أكذب عيوني. قلت له طيحن، قلت كلهن طياح، يلي بس تعرف تطيحنتوني. الله. لا تظن اتعب، لا تظن اتعب، واسلم واستغيث، ما يهم ان كان هجرانك رمح، ما اباوع لك اباوع للبعيد، على المواسم تنظر عيون الفلح. الله. النار من تطلق تخلف لك رماد، الليل من يطلق يخلف له الصبح. الله. اللي يدري من الملح شفه يصير، لا يجيبه وبيدك باب الجرح. الله. يلي ما عندك سمو وتعجز تطير، لا تسولف لي على اوصاف الجنح، طبع الماء فرح من نفيض، واقلب الدنيا وزعلها النشح. الله. واللي يتهيب صعوده على الجبال، لا تظني فارق بيوم السفح. الله. اش تمسح عيوني خذن بيك امتياز، الممحي يقرن تعدلنا الشرح. الله. اللي عنده كوخي لمخ يحافظ عليه، لا يغالط نفسه ويقل صرح. الله. للمشاعر تاجر وانتج وبيع، وقلم مروة كحل عيون الربح. الله. النوق ببالك، النوق ببالك اسمهن هن نوق، مو مثل نوقي اصيلات ووضح. الله. ما امد ايدي، ما امد ايدي وقتلك طبعي هذا، يقتل براسه طبع بيه الرمح. الله. قافلة شوقي، قافلة شوقي اش كثر مرت عليك، ومن تمر تشوف بعيونك نبح. لا تجيني وجايب دموع اليتيم، عند ذن جفوف بس مو للمسح. الله. يبست جروحي، يبست جروحي وجا وقت الحصاد، المثلك يطم روحه على لا ينفضح. الله. عاقد النية وعقدت الذكريات، وكل شي عقده ولا تظن عقد صلح. الله. وما أنصحك. أعد. عاقد النية وعقدت الذكريات، وكل شي عقده ولا تظن عقد صلح. الله. وما أنصحك، ما أنصحك مو لأن قلة كلام، لسان مل وراس داخل من النصح. الله. لسان مل وراس داخل من النصح. وتحياتي لكل أعضاء جروب خلق شعر. الله يخليك. شكرا.